That's made up, baby. That's made of all that we find. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي حسين من قناة علي جيمر. اليوم عندنا تجربة بيت المهندس طبعا، واخيرا فتحتها. تعال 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 تعال، بس لحظة، فديتك فديتك كور. اليوم عندنا تجربة في بيت المهندس. طبعا اشكر صاحبي جدا جدا جدا، اشكره ان جمع لي ارصده وفتح لي. طبعا ما اقدر اذكر اسمه يا شباب، بس احب اشكره لان تعب روحه على مودي. لعب لي وهاي، وايضا فعالية الذئب ايضا لعب لي فترة، وايضا gameplay على درع الذئب، بس حرامات بعدين في المركز الثاني كان ناقص بس صدر ولا المركز الاول، وصلت المركز الثاني، حرامات اعطوني بس صدر. فقال لي الولد راح اكمل لك تجميع ارصده. ايش بيها ابو؟ لحظة لحظة، ايش شنو هالشغلة؟ ثواني البوسك احط له اخر فوهة وما يعطي. ما ادري يا شباب، احس البوسك صار كلش فاشل، ما ادري انتو هم تلاحظون لا. هاي شنو؟ شنو هذا هكا؟ ما معقولة بطلقتين. هاي مو فعاليات، مو تقولون فعاليات يفعل ضربة وما ادري شنو الشغلات التافهة. تعال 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 تعال. طبعا انا فتحت هاي شنو؟ طبعا انا فتحت فئة المهندس انا من شوية برجع لان ما يفيد والله العظيم. بعد يدب لي شلون راح اقتله؟ دموت يا قوة دموت. خلينا نذب لكم بعد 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 بعد، خلينا نكثر لكم بالطريق مثل ما كنتوا تكثروا لي. شباب تريدون ايضا اجربكم السلاح الثاني الثالث، البرج الثاني الثالث، مثلا مثل علي العراقي شلون ما جرب السلاح الثاني ويانا. شنو؟ وقف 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 وقف. لا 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 لا، بروح كل واحد. لا لا، ما يتوبون ابد من السكين، ما يتوبون ما يتوبون. خاصة هذول جماعة الفيلق. جاك وتعال ننزل ذات الرجال. يلا بس اريد البرج يبتلي واحد. ازرع لكم بعد وتدللون قد ما تريدون ازرع لكم. لا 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 لا، هاي شنو؟ يا الله يا شباب انا ما اعرف اضيف صوتي ولا فاعذروني اذا تشوفوني انكتب كومة، هذا انكتب وهذا ما ادري شنو هالكلاوات. مستحيل مستحيل يا اخي. ما ادري. ان شاء الله شباب ايضا انزل لكم ماينكرافت كلاش رويال. طبعا اريد ارابط السيرفر مالتي، لحظات ادراكم مالتي السيرفر اللي سويته بماينكرافت طبعا، وايضا كلاش رويال اريد انزل لكم عليها قريبا استراتيجيات. انا اتمنى يطلع لي اسطوري لا كلاش رويال. وايضا شباب ليش تفاعلكم؟ يعني ماكو ابد دعم. ليش؟ انا كل اللي اتمناه من عندكم دعم يا شباب، دعم. يلا يلا يلا، وينهم وينهم؟ طبعا اذا راح ينزل التحديث الجديد مال ما ادري، اتمنى اسلحة. طبعا بعضهم شفتهن. اوقف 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 اوقف، ما يصير ما يصير ما يصير، لحظة، اطلع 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 اطلع، خاف يطلع. يطلع والله قبل وين كانت ما ادري. اشتريتها لان طقت روحي، فعالية المهندس ماكو، شقونا شق، قصدي يا فعالية المهندس، قصدي فعالية الذيب، شقونا شق. دوقف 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 ابو الديار دوقف، حرام عليك. طبعا فعالية الذيب ماكو العبها، انزل PR كلها مهندس، فوقها برج كتف. بس يا اخي على كيفك ويانا، افتهمنا برج كتف بس على كيفك. والله قبل كانت احلى. إذن يا شباب هذا ال gameplay طبعا إذا كنت تجربة فئة المهندس، وهذا اللي كان عندي. مع السلامة.